جلس مجلسا يحيا فيه أمرنا، لم يمت قلبه يوم تموت القلوب. لن نخاف، ما في قوة في العالم تقدر تغير هذا الخوف. والعشق داخل مزروع فينا، فالحسين هو النفس الذي نتنفسه. ريق يا حسين، ريق يا حسين. لا تحاول وياي ما تكسر قراري، امشي لا اشوف. لا توجد أي قوة في العالم تستطيع أن تمنعني من الحضور للمجالس الحسينية. مهما حاول العدو ومهما فعل فلن يستطيع أن يقف هذا الركب أبدا. عقيدتنا قوية بالإمام الحسين، هذه حاجة وارثينها عن الآباء والأجداد. لو قطعوا أرجلنا واليدين نتيك زحف سيدي يا حسين. ولا قوة في الأرض تمنعنا عن خدمة الإمام الحسين سلام الله عليه. بدما نفس فينا خاش طالع، ما منترك خدمة الإمام. اعتنوا ما طاحت الراية، أخو جهان قاسد للطف نادر، عمري نار الغيرة بي وما أرد وشعلت براس. أمشي غير توبي في العلم والعشق عباسي، رافع راية سارة فيدي أنا المشايج زينب بعباس. أهل البيت متربيين عليه من الصغر، ما ينمحل من دمنا أبدا. حضور المجالس بالنسبة إلينا إحنا هو زي النفس اللي إحنا نتنفسه. نحن تربينا على المجالس الحسين ولا نقدر نستغنى عنها. أنا أحس براحة إذا أروح مجالس الحسين ولا أحد يقدر يمنعني. نحن للباب عشاق الحسين. أي قوة كانت في العالم ما راح تمنعنا عن العشق الحسيني، والعشق داخل مزروع فينا. الحسين روحي، وبدون الحسين لا روح لي. إذا كان هناك طاقة تمنع من إقامة شعائر الحسين عليه السلام فمعنى أن الحسين لم يوجد. لولا وقوف السبت في كربلاء لم ترى إسلاما ولا موقفا. فسنبقى خالدين على ثورة الإمام الحسين، نستمد قوتنا وثباتنا من أبا الأحرار. أنا عشق الحسين وحبه للموت. بتشوف الحسين دم قصور إلى آخر رمق في الدنيا. إني كامي قصر يا غالي اسمه قصر. يرجعني وحسين يسمعني، تحاول وياي ما تكسر قراري، شيلنا وشوف موت